السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. سجدة صعبة. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين. الحمد لله كما حمده الحامدون. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين إله الذنوب والخطايا والوسيلتنا في الدارين جد الحسن والحسين نبينا وحبيبنا وشفيعنا وغوثنا وغياثنا ومغيثنا وأولنا ومعيننا ووكيلنا وكفيلنا سيدنا ومولانا وملجانا ومأوانا محمد رسول الله رب العالمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين وعلينا معهم يا أرحم الراحمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. أما بعد فيا أيها المؤمنون رحمنا ورحمكم الله اعلموا أن يومكم هذا يوم عظيم، يوم يتجلى فيه ربكم باسمه الكريم ويغفر للصائمين. ألا وإن نبيكم صلى الله عليه وسلم أوجب على صاحب النساء صدقة الفطر وإنها لتطهرة بصيامكم وأدوها سجلة بها أنفسكم تقبلها الله والصيام منا ومن أهل الإسلام. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. يا أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والإعلان. واذكروا الله عند كل شجر والإعلان. واذكروا الله عند كل شجر وحجر. واعلموا أن الله ليس بغافل عما تعملون وقتكم سنن سيد المرسلين. وزينوا قلوبكم بحب حبيب رب العالمين صلى الله عليه وسلم في كل وقت وحين. فإن الحب هو الإيمان كله. ألا لا إيمان لمن لا محبة له. رزقنا الله إياها كما يحب ربنا ويرضى. عن النبي صلى الله عليه وسلم البر لا يبلى والذنب لا ينسى والدجال لا يموت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يراه ومن يعمل مثقال ذرة شرا يراه. بارك الله لكم.